سلام البنات الغزالات. اليوم غنقدم لكم عمل جديد مع ماتيتا اغ. غنقدم لكم واحد الفقره خاصه طبيه وزوينه فقط باشياء طبيعيه. كما تلاحظوا عندي هنا النرنج، هذا هو النرنج غسلته. هذا راهي فيها اصلي يعني منه. هاد الوصفه زوينه للبرد اللي ضربوا البرد بحالي. غادي نديرها معاكم. النرنج كلشي تيعرف الفوائد ديالو والقيمه اللي فيه. غادي ندير معاكم هاد الوصفه ونديرها نطيبها في كوكوت زوين. هاد النوع غادي نجربو وتنتوما ورد عليكم من بعد. عندي هنا جوج النرنج اللي متعرفوش هو اللي تيشبه شكله تيشبه الليمون، ولكن في المذاق ديالو حامض بزاف ودير عنده عده استعمالات. عندي هنا جوج النرنجات. نبداو على بركه الله. هاد الوصفه خاصه بالكحه وكذلك اللي ضربوا البرد وكذلك اللي عنده البلغم بزاف. غادي نبداو على بركه الله. نقيو نحيدو الماء طحن قدامي، تتشدو وتنقيوه طريقه كما لاحظتوا راه طايب مزيان. حنا عندنا الهدف هو اننا غادي نديروه في الكوكوت. نشدو ونقرض هاد القشور، غنقرضو غير باش يعاوننا في الطياب ديالو. كما لاحظتوا راه قلتها لكم بان الفيديو السابق اللي قدمت راه كان ضربني البرد وراه قلتها لكم وباقي ما بريت. وغادي نجرب هذه الوصفه، جربوها معايا، عطاتها لي واحد الجاره الله يجازيها بخير. نكمل بعد القشور ندير معكم الاولانيه. تضربوها هكا عشوائي، ماشي بالضروره ديروا. حنا الكوش غادي يطحن. النرنج حتى هو تنديروا له هكا فيه العظم، راه تتزولوه كاع العظومه تتقلبوا واش العظم نتوما تتقطعوا هو تيبان لكم العظم واش فيه. راه كله ما كما لاحظتوا كله ميه العظومه هما زولتهم. تنكمل معكم نديروا هاد الوصفه جماعه. وبغيت نوريها لكم اصحاباتي العزاز، ما تنبخلش عليكم المعلومات اللي تنعرف. الجوع عندنا مريض تيمرض، كاين واحد الريح وكذلك كاين البرد، هذا هو صعيب. والشمس كذلك من تخرج لها الشمس تكون حاره وهي راه صعيبه في هذا الوقت شهر 3. تنكملوا مع هذا. والعظم ضروري تتزولوه. هاد الوصفه عطاتها لي الجاره كما قلت لكم، قالت لي راه زوينه وتتنفع في هذا البرد. وكما لاحظتوا النرنج دغيا تيتحيد له القشور بسهوله. وعندي هذا النوع اللي جبت عندي كذلك فيه الماء بزاف. تنكملوا تقطع ما بغيتش. عندي النرنج كما لاحظتوا قطعته طريفات ما يعادل 250 غرام يعني 4. غادي نبداو نجيبو كوكوت كلشي تعرفها. النرنج والقشور ديالو نشدو مباشره عليه سنيده. غادي نصب. شوفوا القياس، تقيدوا دائما بالقياس. عندي زلافه، غديروا زلافه ونص ديال تاع الماء.
خصكم تكونوا محيدين العظام كلهم، تزولوا هذوك البذور اللي تتكون تاع النرنج. وغادي نسد عليها في كوكوط، غنسدها وندير لها الصفاره. وصفات بزاف ديال يعني تقليديه وطبيعيه يديروها زمان. وكان راه معروف تاع النرنج راه به كاين واحد الكوفيتير. ان شاء الله المره الجايه نديرو معكم ولا كتاب كما معروف. راه كاينين حنا يعني راه شحال هادي كانوا تيديروا هي الوصفات الطبيعيه وكانوا تيوليو لاباس ومزيان. ونوريكم راه زولت بزاف العظم كما لاحظتوا، راه العظومه بزاف عندي. نقيوه مزيان وتيقنوا بان ما كاينش العظم باش من مره. اصلا المذاق ديالو راه مر، ولكن درنا السكر شتو درنا كميه لا باس بها. وهو راه دائما الدواء تيكون مر، يعني هاد الحاجه راه مفروغ منها، راه كلشي عارفها بان الدواء راه تيكون مر، يعني ما فيها باس بنادم يديرها، يعني ماشي يديرهاش دائما مره. ونكمل معكم الوصفه ديالي نتاع اليوم. بمجرد ما تدور الصفرة انا مالح بزاف باش ما تبقاش تصدعكم، غادي نقص عليها، نقصوا العافيه وخليوها طيب على خاطرها. وكل مره قلبوها حركوها. ها هو تعسل كما لاحظتوا، راه تعسل مزيان. غنطحنو النيت في الكوكوط لان نعاود نطيبو فقط شويه. طحنته مزيان وشعلت عليه العافيه. بغيتو انا هذيك الحبيبات هما يتعسلوا، كلشي يتعسل مزيان. بدات تغلى نقص عليها، نديرها عاوتاني على المهل تتعسل بشويه باش ما تحترقش. نحصل عليها داك الحبيبات يكونوا معزولين ديال النرنج. ها هو بدا يبان داك التعسال ديالو، هاي تغير اللون يولي داك اللون الاحمر راه باين. خليتها 5 دقائق فقط وطفيت عليها ونخليها تبرد باش نديرها في القاروره ونبدا ناكلها كل نهار تاكلوها الصباح. ها هو حطيناه في القارورات تنحكمها دار مناهي، مجرد تبرد مزيان غطيوها مزيان وتبداو تاكلوها كي بحال هادي تاع سخونه. نخليها فقط تبرد ليا شويه وناكلها. طريقه الاستعمال هو انكم بالليل من تبغيو تدخلوا الفراش تكونوا سخنتوا هذا، دفيتوه شويه في شي بلاصه، المهم تدفيوه وتتاكلوه بحال دانون بالمعلقه. تاكلوا جوج معالق كبار على حسب قياسكم، علاش هو راه مر ما تقدوش تاكلوه. حتى ملعقه راه مزيانه، ولكن كل ما كليتو كتر تستافدوا كتر. ومن يجي الصباح عاوتاني دفيوه وكلوه 2 مرات في النهار حتى 3 المرات. عاوتاني مور الغدا ديروها عاوتاني نفس الطريقه، سخنوه وكلوه ونعسوا شويه. بهذه الطريقه تتبراو. غنجربها ودابا رد عليكم في الكومونتير ان شاء الله. مع ماتي تاغ دائما تقدم الجديد وتنتمنى الشفاء للجميع. وصفه غزاله للسعال الجاف وكذلك اللي عنده هذيك التحريره وداك التنخيمه حاشاكم، يعني البلغم حنا تنقولوا حاشاكم تنقولوا ليها حنا ديك الاسم. وتحيه خاصه من ماتي تاغ كاع ضيوفها الكرام والضيوف الجداد والقدام، الله يخطيكم. وما تنساونيش تعليقاتكم والرسائل تنفرح بها بزاف. بسلامه الى عمل اخر ان شاء الله، بالشفاء للجميع.